انا خوتي، واعوذ بالله من قولة انا، الا ما كذبتش في النهار شي 10 ديال الكذبات اللي يفرتكو الشمل ويهزو الجناوه ويطيحوا الروح، ما يدوش عليا الناس. انا الشيطان ما كيدورش بيا، كيصيفط عندي غير ولادو ندير لهم الحصص ديال الدعم والتقويه. انا هي هذيك اللي كل ام كدي على الله يبعدها على ولادها. انا هي الابنه السيئة والاخت القديره والحفيده المنبوذه، ايوا التلميذة المشاغبه والقائد ديال رفقاء السوء بال grade ديال لاله ديال général. بقات ليا الصراحة غير الزوجة نعمر الخانة ديالها في ال CV، ولكن حتى وحده ما ترضى تزوجني لولدها بالسيف. انا غير فترة الخطوبة كنقلب العائلة صفاها على علاها، كيوليو هازين السيوف على بعضياتهم. كاع اللي كيشوفوني في مدينتنا كيشيروا ليا بصباعهم، راه هي بنت الحرام فعيلها غادية، راه هي بنت الحرام فعيلها جاية. كلشي كيقول عليا غنموت كرمه والما ما غاديش يسخنوه ليا. هما واحد قبري قال لك غادي يلقاو فيه الفاعي يعضوهم ان شاء الله. ما نكذبش عليكم، انا راه بغيت نتوب ونشد الطريق ونكون حتى انا بنت صالحه وغاده والنور كمشعشع مني، ولكن وراه الله غالب، راه هادشي اللي فيا راه ما مهنينيش الخوت. الوليد شحال مرة كواني على الكتب، لدرجة واحد المرة شوية ما يقطع ليا لساني ويكون ما حفظني الله، حيت سخطات عليه امه وهي كتموت. بعد ما قتليها بطبيعة الحال راه شرا ليها الكفن بالجوطيه وكله تقابي وحفر ليها قبر شوكه على واحد الجرف غادي كتودع من الدنيا ومن الاخرة. وراه جاب العدو اللي فرق من وراها الورث، كيتسناها غير توكل على الله. امي جاب الله، جاب ليها الفقيه كيحلف معاه قبل ما ينطق الشهادة، قبل ما تنطق هي الشهادة. اما ما نقولش لكم وكان مات ساخط عليه، كون انا اللي غيحفر ليا القبر شوكه ويبقى يجي خويا يخوي عليا l'essence من الجمعة للجمعة. ديما كيقول ليا كاع مساخيط كطرى ليهم شي حاجة الا انتي، وكلت عليك الله. والنقطة اللي فيدات اللي كانت معاه هو ملي شريت الصداع لاختي مع راجلها وجات ب6 ديال الاولاد قرقرات علينا في الدار، وراجلها حلف ما يعطيها النفقة. هنا الوليد والوليده كشوشو السخط، يا بدي سخطهم زمان الدعوة ودي شحال هادي تبريه تبراو، والعام اللي قلت فيه واع بقى لهم صراحة غير حل واحد والوحيد اللي هو يجريو عليا. ايوا خوتي جراو عليا من الدار. اش غنقول لكم، الدريه زوينة في الزناقي كي الدجاجة كتقاقي. سمعت بلي البنت ملي كيجريو عليها دارهم كتمشي غالطه للحرام. داكشي اللي درت انا اصلا، جهنم كتسناني من هذا الزمان. ها سخط الوالدين، ها الكذوب، ها البهتان، ها النميمة، ها الفوحان. واش غتزيدني الزينة شي حاجة من غير تعلم قامي جهنم؟ المهم مشيت بالنهار، قال لك الخدمة عندهم ما كتبدا حتى الليل. قلنا ما كاين باس. كنت كنتعرف على الزميلات وسبقاتني زعما اللي سبقوني في الحرفة. ايوا يا خوتي بربي ما كملت ساعة بيناتهم حتى نط الحرب بلا ما تشوفوا فيا. انا راني ما درت والو، قلت لهم غير شكون الباترونه فيكم. حتى بديت كنشوف الشعر طاير والدم سايل، هزيت قلوعي وخرجت. على بونت ما كانوا غيجمعوني في الصطافيط معاهم، ولكن ربي حفظني. ايوا رجعت متشرده تاني. ودي ما قبلوا عليا حتى والديا، شكون اللي غيقبل عليا يا سيدي ربي. المهم درت مقولة ديال تحركوا ترزقوا. مشيت للحمام درت مع الكستاله ترتاح هذا النهار وانا نروح بلاصيها، بشرط داكشي اللي جمعتو نعطيها منه النص، ايوا من بعد النص، فهمتوا؟ ايوا قبلات شمرت يا ليلياتي على دراعي، هزيت السطل وبديت كندور على العيالات. ايوا ولساني شديتو بسناني لا يفتحني تاني. المهم بقيت حك يا ما تحك، حك يا ما تحك، واحد الغليظة الله يسمح ليا وسخفاتني. دعيتها لمولانا. ايوا باش نتفك منها قلت ليها بغيت نسولك ما ديريهاش مني قلت الصواب. ايوا تقول لي ايوا سولي. قلت ليها راه كلشي اللي في الحمام كيقول عليك بلاصتك حدا البرمة. ايوا انت علاش جالسة بعيدة عليها كيفاش؟ او هي تنوض بلا ما نعاود ليكم العيالات الله يهديهم كيديروا من الحبة قبه. ايوا داك البرمة اللي جبدات الصداع سلقات النص فيهم. المهم الا كان صداع الحرام جمعتهم ستافيط، فالعيالات الحمام ساكن بشاخ جمعتهم l'ambulance. ايوا يا خوتي وخواتاتي خرجت تاني للزنقه، شي واحد طريبي جميلة بردت به، جلست حدا واحد ال trottoir كنتصنت لعظيماتي وكنخمم واش نمشي نديكلاري بالوالد عند الجدرميه ولا غير عند القايد يرجعوني لبيت الزوجية ديالو هو والوالدة. انا مازال كنفكر وهي دوز محدايا واحد السيارة نقل الاموات تابعينها الناس. قنت على واحد خونا وانا نسولو خويا واش الميت راجل ولا مرا؟ قال لي راها مرا. ايوا انا نقول ليه والله يرحمها الا رحموها في عايلها. الدار العزو فين جات؟ قال لي راها في القلعة. ما كملها حتى لقاني ضربت ناس ديال الطريق. وصلت للدار ديال العزو كانوا يلا حاطين الكراسة باقي ما داروش الخزانة. لقيت الباب محلولة دخلت ما نخرج غير في واحد الصاله عامرة عيالات كلشي بدا كيشوف فيا. عرفت غير من العائلة اللي مجموعين تم، ولكن لا مكان للغريب. ايوا هزيت يدي للسما، مرة نضرب في حناكي مرة نضرب في ركابي، بديت نوح ونهرنن يا الحاجة ولما خليتيني، يا الحاجة وفين مشيتي، يا الحاجة وفي قلبي كويتيني، الله يا ربي الله كون غير ديتيني، فينا هي نبرد فيها الشوفه دعينيه، وريوها لي نبرد فيها النار اللي شاعله فيا، الله يا ربي شوف من حالي. كانت مسكينه واخا مريضه تجي عندي وتقول لي يا بنتي اللي انتي اللي مازال بنتي اللي ما ولدتهاش من كرشي. ديما كانت كتحلف ليا واش شبعانه واش عطشانة، حتى ملي قال ليها الطبيب عندك ال cancer وانا نشوف كل شيء خرج عيني فيا. يا واقيلا زدت فيه، علاه ما قالتهاش ليكم بالسيف. مسكينه كنت انا الوحيدة اللي كتعاود ليا اسرارها وتشكي عليا همها. الله يرحمك يا الحاجة والله يوسع عليك يا الحاجة. وهي تنغزني واحد الشرفة وتقول لي تينا حاجة كتهضري عليها وراها المرحومة مازال نفيسة. كان كل شيء مازال كيشوف فيا وهي نقول وسعوا. كحسات وجلسات حداها وبديت كنشوف ليها في ودنيها. ماتت فولاده ها انتي اللي ما جابهاش راجلها من العزايه ما تكملش حتى 40. بزقت بيدي وعلمتها في الحيط، بقى ما شفاتش على ما يجي شي واحد واش نقع عليا. المهم من امتى المرحومة بدات كتمنق فيا وتغوت، ما فكوني منها غير بالشايف. تفو مشيت ناكل كسكسو على شوية ما ياكلوا عليا كسكسو بالسفه والرفيسه بالدجاج البلدي. المهم ارماوني للزنقه ثاني. اي هادي رابع مرة وانا كنتلاح الزنقة في نفس النهار. ايوا تفو على ظهري، بقى لي غير نمشي نمد يدي للمحسنين. بلاتي لقيتها هاد المرة الا كم الله بالخير غادي نتعشى بالمشوي. الله شحال تشيت بولفاف. المهم حطيت الخطة ديالي اللي كانت كالتالي، غنمشي للمحطه وفين ما نشوف شي واحد دايز نبدا نبكي عليه باللي كريساوني وما لقيت باش نرجع لدارنا، وداكشي اللي درت. المهم جمعت عليا الجوقه ودرت الحلقة نبكي ونزاوك، ولكن اللي ما درتش ليه الحساب هو من داك الجوقه كان شيفور جا سولني فين غادية. ايوا ما لقيت ما نقول ليه، وهو في الاصل خصني نقول ولا داك الجوقه اللي جمعت غيجمعوني بنص وعيطوا الجدارميه يجمعوني للبنيقه. ايوا قلت على الله واحد المدينة. ايوا وزهري مكعور اللي طالع مع طلوع الشمس قال لي بلي تا هو غادي لداك البلاصة، وقال لي يلاه نديك فابور. ايوا بدات داك الجوقه كتصفق وكتدخل. ايوا انا الداخل ديالي ندب ونجدب. ايوا يا خوتي طلعوني للكار بحال شي ذبيحة. ويلي ويلي. اي موش غندير فهاد الوحله؟ ما دبرت على فلوس عشيوه، ما جمعت فلوس، ما درت والو. وكون غير بقات هنا. وصلنا نص الطريق وهو يحبس الشيفور د الكار وجا عندي قال لي ايوا نزلي. قلت ليه علاش وكيفاش غنزل؟ قال لي قلت لك نزلي. وانا نقول ليه ما بغيتش. ايوا هو يجر وانا نجر، ايوا يجر وانا نجر، احترمني من الكار وولد الحرام. وقبل ما يديماري طلع ليا من السرجم وقال لي بلي هو بات حليمة. ايوا ديمارا الكار. ايوا ولكن شكون هاد حليمة؟ حمدتك يا ربي وشكرتك اللي ما خليتينيش نمشي في الكار. حليمة اللي ضيعت ليها عرسها بلي ما راه كانت مازال لابسه اللبسه الفاسيه، ولكن انا كان عندي الحساب مع الحمار دراجلها. المهم خليوني منهم نشوف بعدا فين حطني. وشكون عرف؟ ما كاين لا ضو لا ما لا خش لا تخرخيش. وي واش غندير؟ ربي غير ما يكونوش الدياب الفاعي، اما اللي كان يفكني لساني منه. يا ربي ما تزيد تغرقني. واقيلا نعس بكثرة العيا. حليت عيني على شي براش كيطلعوا على وجهي وكيتاكدوا واش حيه ولا ميته. كانوا غاديين يقراو. المهم قلت لهم نمشي معاكم، وانا كل امان نلقى المدير ولا شي معلم نصب عليه حتى هو، واخا يعطوني غير فلوس المركوب، ونرجع عندي الوالد باش يرجعني للدار، يا اما بالخاطر يا اما بالسيف. ايوا يا خوتي ما وصلنا للمدرسة حتى عراجيز بالمشي. يا لطيف شحال بعيدة. ايوا مع الدخلة كانوا جوج د الرجال، كنظن واحد المدير حيت باينة فيه كبير في العمر، ايوا باين واحد معلم في مقتبل العمر لابس واحد الطابليه. المدير قال لها الاستاذة زبيده؟ ايه لواه فريدة. المعلم السيد اقلا عطفت عليك الشمعة، ياك عاد صيفطتي شهادة مدرسيه فيها 15 يوم، علاش جاية؟ انا نقولها القضية فيها 15 يوم. راني حسيت براسي قاده جي داكشي. المدير المعلم ما حاملنيش، اولا بالاحرى ما حاملش الاستاذة زبيده. ايوا في كنتي هادي عامين ما كتسالي شهادة حتى كتعاودي تصيفطي وحده اخرى. ايوا يبان لي عمرهم ما شافوا هاد الاستاذة زبيده. ايوا ما طاح لي في بالي غير داك المسلسل التركي ديال حب لا يفهم الكلام، وقلت والله تنكملو وبحالو ولكن النسخة المغربية. ايوا واش نقول لكم السيادي، واخا ما كنبغيش يشفقوا عليا الناس ونستعطفهم ونعاود ليهم مشاكلي الخاصة. ايوا هذه اعدى حاجة عندي، ولكن من حقكم تعرفوا حيت نتوما بحال عائلتي مهنية طبعا. ايوا كان عندي الكورسير في الورك، الله يا ربي الله. ايوا هما حيدوا ليا الرجل هذه اللي كتشوفوا دابا غا صطيناعيه، اما الرجل اللي عطاني سيدي ربي وراها في التراب سبقاتني الجنة. ايوا اللي لا يوريكم اش داز على هاد الكماره اللي قدامكم. كانت رجلي كتقطع وقلبي كيتقطع ملي كنتفكر هاد الوليدات اللي ما عندهم اللي يقريهم. دوش ايامات اللي توريوها يا ربي شي مسلم. المدير قال الله الله على الاستاذة زبيده، سمحي لينا على سوء الظن اللي ظنينا بك. انا قلت ليه الله يسمح لينا وليكم، سمحوا لي نمسح دموعي، راني باقا متاثرة، واخا كنبكي ديما، واخا كنبغي نبين راسي قوية، ولكن الله يجعلها مغفرة الذنوب. المدير قال شوفي الاستاذة زبيده، فين ما تحتاجي شي حاجة مرحبا بك بلا ما تحشمي، وحتى الاستاذ طارق كنظن ما غاديش يبخل عليك بالمساعدات. وانا نقول ليه عارفه اللي كاين القلوب مخبيه، ولكن النية صافية راه ظاهره على وجوهكم. المدير قال لها ايوا نخلي الاستاذ طارق يوري القسم ديالك، خليت لكم الراحة. وانا نقول ليه ويلي على هذا فين غادي؟ المدير قال الاستاذ طارق راه غادي يشرح لك. مشى وخلاني انا والاستاذ المعصوم اللي ما حملني ما قبلني، ما كرهش يتيري فيا كون كان عنده باش. المعلم قال انا غنعطيك تقري القسم الاول الا ما كانش عندك مانع، حيت الافواج الاخرى ادير معاهم واحد ال programme باش حتى الا مشيت مرة واحدة اخرى نلقى ما نعتق. واخا صافي. المهم الا احتاجيتي شي حاجة انا راه في القسم اللي في جنبك. ايوا مشى وخلاني ناري من الحرم للحمام، لدار العزل المحطة، ايوا دابا المدرسة، ودابا هذا ماشي العبث. ايوا يا خوتي، ايوا يا حميد، دخلت كان القسم فيه 20 بزقول، الحيوطه مقشرين، السبوره دايزه عليها لاندوشين، ايوا الطباشير ديال المغرب، عرفتو داك الطباشير الحاج، ايوا الديوانه كيحسب لي نقارض، ساعة انا اللي غادي نقارض وهو غيبقى. ايوا وقفت قدام واحد السبوره وكاع العوينات كيشوفوا فيا، اش غادي ندير؟ قلت نبدا نعرف بالاسم ديالي وانا نقول لهم اطفالي الكرام، قبل ما نبداو غنديروا اليوم حصة تعريفية، نعرف لكم راسي وتعرفوني عليكم، وباش نولفوا بعضياتنا ونرتاحوا لبعضياتنا، واهم شيء نحبوا بعضياتنا. المهم انا سميتي الاستاذة زبيده. ايه هي ليا مازال عاقلة على النهار اللي حليت عينيا في هاد الدنيا، سمعت الوالد بهاد اللودينات، هاد اللودينات اللي ياكلوهم الدود، قال القابلات بلي هاد البنية كي الزبيده البلدية بحالو في ماتو. ايوا صافي سماوني زبيده، كلشي بقى حل فيا فمو، ما عرفت واش كيفهموني ولا ما كيفهموني، اش غنقول داكشي. المهم داكشي علاش قررت انني نقلب الموضوع. حتى انا كنت بحالكم واحد النهار جالسة في بلاصتكم وكنسمع غير الخبير ديال الاستاذ وكنقول اش كيقول هذا، وكنتسنى فوقاش تالي الساعة باش نمشي نخرج نقص في الساحة. ولكن وليداتي سامعوا مني، هادوك الحريفات اللي قدامكم غير تكبروا ارجعوا لكم دريهمات، هذا اللي دخلكم في هادشي اللي دخل لكم في عقلكم، حيت كل ما عمر راسكم بالقرايه كيعمروا يديكم بالفلوس، وكل ما خوا راسكم كيعمروا يديكم بالطوب والياجور. ولكن كلام مؤثر ما غاديش تفهموه دابا، ولكني غتكبروا غتوليو تعطيو عليه الفلوس باش تسمعوه. بلا شك راه جاكم النعاس ياك، داكشي غنوضكم السبوره وواحد بواحد غادي يعرف براسو، حيت غدا في المستقبل انتوما اللي غتوليو في بلاصتي، حيت نتوما اللي غتهزوا بالبلاد للقدام. المهم بعد كلامي المؤثر والجميل والاكثر من رائع اللي انا شخصيا تصدمت من راسي وانا كنقولو بربي حتى كنت حاقرها براسي، ما كانش يسحب لي بلي انا هكا. المهم سمحوا لي نمسح دموعي، راني تاثرت، عندي مواهب دفينه خاصني غير الفرصة، قسما بالله تنعجبكم. المهم ما كيعجبنيش نشكر راسي بزاف وتواضعا من شيمي والاخلاق اللي كتبان ماشي كتقال فيما كنا. ومن بعد ما نوضتهم واحد بواحد للسبوره، هل اللي يقول لي سميتو، هل اللي يقول لي الطموحات ديالو، هل اللي يقول لي الاهداف ديالو، وطبعا بالمساعده ديالي. المهم رجعت القسم كله مهندسين واطباء وعلماء ووزراء. من بعد ما المهم راكم عارفين الدراري الصغار والتصفيقات الحارة. ايوا هادشي علاش غير باش نقويوهم ونحاولوا نحاربوا، راك عارفوا من الرهبة اللي كتخليهم ديما مخبيين، باش يقدروا مستقبلا يوصلوا حتى هما صوتهم بلا خوف للمسؤولين والحكومة وحتى العالم، ويوصلوا الحاضر للمعلم اللي حدانا باش يعرفوا راسهم معامن، ما كايناش غير زبيده، ما كاين غير محسن. ايوا يا خوتي وخواتاتي، سالات الحصة وانا كرشي لاويه بالجوع، مذكره بجميله البارح غدا وكان ميل. توقف عليا واحد السيد رسلو ليا سيدي ربي من السما، قال لي بلي داز عند المدير الدوار وبشرهم بلي الاستاذة زبيده جات، وهما حيت معروفين بالكرم والقلب الكبير، قال لك بغاو يرحبوا بيا. والاهم من هادشي كامل هي الوليمة اللي موجدين ليا. وناري عرفتو وبزاق يسال غير بمجرد التفكير، وطبعا بحضور الاستاذ طارق. المهم هذاك السيد شفتو كيتمازح مع واحد الوليد كيقرا عندي، وما خفاكم الحال بغيت ندير فيها ليلة الاستاذة تنطرطق عينيا شي حساده. انس، انس ولدك السي احمد؟ اياه لالا، تبارك الله وصل على النبي وما شاء الله، تلميذ ونعم التلاميذ. عرفتي نوضتو السبوره، كل شي بدا كيصفق عليه، قال لك بغى يكون طبيب ويعالج الفقراء، والاهم من هذا بغى يصيفط السي احمد للحج. الدري غزال تبارك الله، الله يصلحو ويكون منه الزرع والزريعه يا مولانا. عرفتي يا السي احمد، ودير معاه جهدك وتحط الراس مالك عليه كله، ابا ربي تيكون احسن استثمار في حياتك. ذكي ما شاء الله وراسو خفيف، دغيا كيتعلم، غيكون نابغه الا بغى الله. ويقول لها شكون هي النابغة؟ ما عرفت شنو هي النابغة، نخلي زملاء الاستاذ طارق هو يشرح لك، خليت لكم الراحة هاد الساعة. ايوا بديت كنجري ونعيط للتلاميذ الكرام قبل ما تضرب كرامتي في عرض الحائط. ايوا يا خوتي، وصلنا للدوار اللي كان بعيد بعد طنجه على القويره. رحبوا بينا ناسو تهلاو فينا صراحة. عرفتو كليت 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 توقفت، وقلت لهم داكشي اللي بقى على الاستاذ طارق يدوروا ليا في واحد المويكه. كي شفتو انا ما بقى مني والو، الشي اللي خلى كاع الناس ديال الدوار يحلوا فيا في مامهم، ما عرفوني واش استاذه ولا دحشه. لداك الشي قلت ندور ليهم la fréquence. الله يعطي الصحة اللي طيب والله يخلف عليكم، هكا يكونوا الناس الملاح. بغيت ربي يخليكم ديما الفوق الفوق، بغيت ربي يكبر بيكم كما كبرتو بيا وكبرتو بالعلم والعلماء. هنا ما عرفوني استاذه ولا طلاب. لداك الشيء قلت ندور ليهم la fréquence الثاني لجهة واحدة اخرى، وانا نقول ليه اجي انا هاد البنت ما كتقراش عندي. اب البنت جاوب وراك عارفه استاذه راه الطريق بعيدة والاستاذ حتى الاساتذة ما كاينينش. ويلي على ما كاينينش، انا والاستاذ طارق اش كنديرو؟ كنقيلو زعبول. هاد العبد اللي قدامك واخا ما كنبغيش نهضر على راسي، ولكن راني قارية في جامعه اوكسفورد. واش عرفتي فين جات هاد الجامعة ولا لا؟ قراو فيها غير العلماء، ولكن انا ما بغيتش نكون عالمه، بغيت ولاد بلادي هما اللي يكونوا علماء المستقبل وترفع الراية بلادي في العالم كامل. ايه يا ربي يا ربي، هنا قلبتها قسم. انت يا السي مصطفى اللي كنتي بنتك عندها ما تلبس، اما انا ما كان عندي مالو، كنا كنباتو غير في القصدير، فراشنا الارض وغطانا السما. ولكن بانا كان راجل، كان كيدمن ويتقاتل وكيقول لي يا بنتي نخليك بالجوع في كرشك ولكن ما نخليكش الجوع في عقلك. ايه عرفتي لا تمسح دموعي. عرفتي السي مصطفى باش يصيفطني نقرا برا اجدار والباع الكلوه ديالو مسكين، وكان يقول لي وكان يتبع القلب وكان بعتو حتى حاجة ما تغلى عليك يا بنتي، سيري يا الوالد سيري يا الوالد اللي يحرق فيك شي عظم، اودي يحرق فيك جلده. قولوا امينه سيادي. ديما كندعي معاه مسكين، كنطلب تلاميذي كاملين يدعيو معاه. شفتي هادي يا ودي اللي قال عليها سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام الصدقة الجارية. كلامك معقول، ولكن استاذه راه الطريق بعيدة وكنخافوا على ولادنا اللي يغتصبوهم. ايوا دابا السي مصطفى انت ما كتغتصبهاش ملي مخليها في الدار، ما كتعرف تقرا ما كتعرف تكتب، وملي تبلغها تزوجها بهذاك اللي غير اغتصبها النهار واللي اغتصبها مدى الحياة. نديرو قضية كتخاف عليها من حقها. ايوا اجي نسولك، شحال من راجل في هاد الدوار؟ 12. علاش ما تبقاوش ديروا النوبة كل نهار يمشيو جوج رجال يوصلوهم ويردوهم نهار في السيمانة؟ الداب ما جاب. كتعرفوا تحضيو غا غنمكم ولادكم، تخليو الجهل والدياب ياكلوهم. حشومه الا كان غنمكم كيصور عشاكم، راه ولادكم يصوروا لكم الاجر وغداكم وعشاكم منين يرشاو عظامكم. واش ما بغيتيش السي مصطفى وكاع السامعين بناتكم يقراو ويخدموا ويصيفطوكم للحج، تصلوا عظامكم من الذنوب وتشوفوا مقام سيد النبي عليه الصلاة والسلام. ولكن هاد الفعايل راه ماشي نتوما اللي ما بغيتيش تمشيو للحج، راه ربي اللي ما باغيكمش يشوفوا وجهكم. ناري قلت هاد الكلمة وتخبيت مورا طريق. اودي لا شنقوا عليا. Pire. ولكن الصراحة كنظن باللي كلامي اثار عليهم. ايوا فرقنا المجمع وسالات الزردة وطاح الظلام، وهنا كان خاصني نقلب على فين نبات. الاستاذ طارق فين غنباتو؟ انا كنبات في واحد القسم مور المدرسة، انتي سيري شوفي باتي عند شي عائلة من الدوار. ويلي خايبة حتى المعاوده، من الصباح وانا كنلقي عليهم في خطابي المؤثرة، وفي الاخر ما عندي فين نبات، وانا اللي من الصباح انا نشكر في راسي. زيد نمشيو. انتي كيفاش غنمشيو؟ فين تسطيتي ولا اش كنديروا ليها؟ اودي انا غادي نبات لتحت وانت بات الفوق. اويلي كي ندير ليها انا بات في بيتك؟ اويدي دابا انت راك طويل فهمتي. حقا راه الطوابل عطاهم الله. زيد بلا ما تفرج فينا عباد الله. ايوا بقينا كنتمشاو وكنهضروا. ايوا مال هاد البيت ما فيه جوج سدادر، ومال هاد المدرسة ما فيها دار مدير، ما فيها دار الحارس. اجي فين هو الحارس بعدا؟ او يضحك ويقول لها ما شفتيهش. لا يخلي لي الضحكة، ولكن راني ما شفتوش، راه كيقيد ضايع في النهار حتى الليل عاد كيجي. وانا نسولو كيفاش، او يقول لي دابا تشوفيه منين غنوصلو. وانا نقول ليه ايوا مزيان، وانت الطريق سمح لي الاستاذ راك كتعذبني في الكتابة. ايوا نقول ليه كيف، هو يقول لي كيفاش. ما علينا، انت ما مزواج ما خاطب ما داوي حتى في وحده، قد تكره بولادهم. هو يقول ليها لا راني ما مزوج، شوف ليك شي بنت الفقيه. راه كاينه واحد بنت فقيه غزاله فنه، حطات الفخذ ديال دجاجيتك باينة قصدك يا العفريت. شوف لما تحشم مني، الا كنتي باغيها كيف ما هي باغياك، نمشيو غدا نخطبوها ليك، نعاودو شي زرده بحال اليوم. شحال كانت الرفيسه بنينه. اسمحي لي نقولك، ولكن دخلي سوق راسك. ها هي داخله، واش بصح انت ما باغيهاش؟ انا بنت وبغيتها، الله يسمح ليا كو كنت راجل بشاخ والله ما نزقلها. الزين والحداقه والشعر مسبسب، ماشي بحال هاد الشطابه اللي لاصقه لك في الراس. اجي هذاك المدير شفتو كاع ما عاود بان، قال ليها كيجي غير من الاثنين لاثنين. يتسولو علاش بالضبط اثنين؟ ايوا راه كيكون نهار السوق الاسبوعي. اليوم الاثنين عليها. تفو كنت ناوية نهرب نهار السوق، اودي بقى ليا سيمانه. الاستاذ طارق واحد السؤال صغري وانا محيرني، هو يقول لها واللي هو طارق بن زياد فاش قال لهم البحر وراءكم والعدو امامكم، شنو داروا؟ هو يضحك ويقول لها قرية في جامعه اوكسفورد وما عرفاش الجواب. قالت لي خاصك تعرف علاش. الاستاذ لوكاس الله يرحمه الله يوسع عليه بيبان جهنم زعما الجنة، كان عزيز عليه السي محمد رويجه، كان فيما كيتفكر المغرب يقول لي يا زبيده نوضي بنتي غني لنا ايناس ايناس. عرفتي ملي كنبدا نغني ليهم ويا خويا طارق تقول غا حادة وعكي في جبال الاطلس. مازال كنعقل كان كيقول لي الاستاذ دانيال الله يذكرو بالخير بورشتي ليا لحمي على رقبتي، ولكن انا عارفك ما غاديش تثق لداك الشيء. اسمع حكم. ايوا يا خوتي بقيت كنغني وحنا غاديين في الطريق، ومع كتعرفوا الاحساس عالي وكيجيك ملي كتسد عينيك وكت concentra مع الاغنية. ايوا ما حليت عيني حتى ساليت لقيت راسي غادا غا بوحدي انا والريح. اما الاستاذ طارق بحال الا عمرو ما كان، كنت عارفه غيتبورج لحمو واقيلا داكشي علاه تنسات له المشية. ايه واش غنقول لكم، بقيت غادا في الطريق بوحدي في داك الظلام حتى وصلت للمدرسة. ايوا يا خوتي ما نعاودش لكم على الحارس اللي لقيت عند الباب وريوغو سايلين، غير شافني بدا كينبح ويجري عندي. انا بطبعي ما كنخافش من الكلاب، ولكن ملي شفتو جاي عندي قصدني هنا الخلعة شدتني من الصبع الصغير د رجلي وعيط جبد كنجري ونغوت وتسنى وتسنى نشرح ليك. وراه انا هي الاستاذة زبيده، زبيده الكذيبي الكذيبه، وما شتو عليا وقولوا لي حبس، الله يعطيه الحبس. ويا خوتي ما حبس حتى حبست فيا النفس، وجا الاستاذ طارق عتق الموقف. اما كون اختكم رجعات بحال القديد ديال نهار العيد، تفو داك الرفيسه اللي ضربت كلها تهضمات بالخلعه، باقي كاع ما تبتت حتى في المعدة. ما قدش ليكم حيت حشمت منكم، ولكن نتوما خوتي وما نخبيش عليكم، والله تحشمت نقولها، غير سمحوا لي. ملي شفت الاستاذ طارق بالخلعه عنقته بحال داكشي ديال الافلام، الصراحة حشمت ومرقت وما كرهتش الارض تشق وتبلعني. لداكشي علاش مشيت كنجري لبيتو وسديت عليه الباب يمشي يقلب هو فيني بات. والصراحة كثر هو اللي حشم، اما انا ضربت الحساب من الاول ودرت فيها بنت دارنا، اما انا بشاخ ليه يوريه ملي جراو عليه دارنا فين مشيت. المهم طلع الصباح وبدلت حوايجي بحوايجو، حيت انا فجر عليا الوالد ما عطاني حتى شرويطه من غير الجلابه اللي لحتها ليا الوالدة مسترجم. ايوا لبست طابليتو وخرجت. دابا عاد وليت استاذه زبيده. البارح كنت بحال شحاده عبيده. ايوا يا خوتي خارجه كنقد في حالتي، الصراحة هاد الحوايج واسعين عليا حتى الاستراحة ونقص منه. المهم نقضي بهم، ما حسيت غير بمولاهم واقف عليا، بدا كيطلع ويهبط فيا وهو في قرارات نفسه، ما كرهش يطلعني السما السبعة في جهنم. لا حتى الثامنة الا كانت، ويقول لها علاش لابسه ليا حوايجي واش تسطيتي، وهي تقول ليه علاش زعما بقات مصدومة. ياك البطل والبطله فاش كيباتو تحت سقف واحد كتلبس لباس حوايجو. ايوا بدا كيخنزر فيها. ايوا صافي بلا ما تعقدها، راه غير بغيت نتمازح معاك، خفت داك الكلب تاني يهجم عليا. ايوا قلت اللهم نتنكر بلباسك، صراحة جينا كي التوام، معليش نبقى نعيط لك اوبا ولا خويا. ايوا والو السيد كاع ما تاثرت فيه حتى شعره، تفو ما كنبغيش نكذب على الصباح، ولكن للضرورة احكام. بصراحة خويا طارق ما بغيتش نقولها لك البارح، خفت نبقى فيكم، وانا بطبعي ما كنبغي حتى واحد يهز ليا الهم، ديما كنعول على راسي، هكا رباني المرحوم بلا شك. المرحوم بلا شك. البارح شفتي بلي جيت طويلة ما هزه في يدي حتى حاجة، حتى يطرد الحليب ما جبتوش في يديا، حيت انا وجاية تعرضوا لي الشفاره في المحطة، كانوا بربعه كل واحد فيهم هز مقده قد الخلا. قالوا لي بلي نعطيهم كاع داكشي اللي كان ملك. في الاول قلت لهم لا مستحيل، وانا اللي كنت جايبه للتلاميذ ديالي الحلوة والادوات كهدية بالمناسبة التعارف ديالنا، ولكن هددوني بحياتي وبحياه الناس اللي عزيزين عليا. كانوا اخويا الطاروق يخسروا ليا وجهي ويقطعوا ليا رجلي الثانية. خفت وحاشا لله نخاف على حياتي وهي بيد رب العالمين، ولكن هددوني باللي غيغتصبوني وينشروني في يوتيوب. واخا هكاك ما خفتش على راسي. تعديت حدودي معاك، ولكن راك تشبه المرحوم، حتى هو كان معلم عليها. خليت الدنيا وما فيها وبغيت نكمل داكشي اللي كان كيحلم يديرو في حياته، وهو يشوف التعليم في بلاده في ارقى المراتب ويقول لها صافي لبستي اللي بغيتي، ايوا بعدي مني السلوقيه ديالك. انا خدت ليه بكل براءه شنو هي السلوقيه، هو يقول لها وهي اللي من البارح وانتيا طلقاها علينا هنايا. ايوا يا خوتي فين نخليها؟ جاو التلاميذ الاعزاء ودرنا واحد الحصة ودايز هالكلام، ضحكنا وقرينا ونشطنا وشطحنا وبكينا. ايوا ملي سالات الحصة ما سخيناش ببعضياتنا، حسيت بهم طرف من كبدتي وهما كذلك حسوا بيا. ايوا الكبده زعما اللي ما ولدتش من كرشي، على ذكر كرشها ولات كتزغرت بالجوع، غير خليوها على الله. لهنا غادي نكون وصلنا للنهاية ديال الجزء الاول من القصه. نتمنى تكون عجباتكم، قصة زوينة كوميدية كتفوج على القلب. المهم بلا ما تنساونا واحد like و commentaire زوين وواحد abonné باش تشجع القناه.